ال level الاول ديال ال AI، ها انت ال level الاول هو هاكا، هذا قدينا بسيط simple. شوف، ممكن نقادو اي حاجه، اي حاجة في بالك ممكن تخيلها. ديك المرة les sites غادي نجي après تقاد اي site، اي app، اي حاجه، اي لعيبه. دابا دزنا ال level ديال نقادو les jeux 2D و après الشباب خاص دير. شوف المشكل اللي كاين ديال les cartes graphiques، اما راه 3D تبدا تطلع. شوف الشباب، ها انت ببساطة غادي نجي غادي ندير هكا، غنكليكي هنايا. شوف خويا، الله يحفظك، باغي تقاد لي واحد le jeu، هاد le jeu هذا يكون داك ال jeu ديال الحنش اللي كنا كنلعبوه ملي كنا صغار. قاد لي le jeu ديال الحنش ولكن دير ليه الراس ديال الفار. وراك عارف الحنش ملي كنا صغار كنمشيو كناكلو دوك الكارويات وداك الشيء ولا دوارات. ما بغيتش ندير الدوارات، بغيتو نديرو كياكل البيض. بغيت ما يبقاش الحنش، يولي يبقى بحال الحنش ولكن عنده الراس الفار ويبقى يدور وياكل البيض. وفي نفس الوقيته بغيت وانا كنلعب تكون المزيكا، تكون العيطه المغربية سميتو، وديك العيطه تكون بحال جالس في سيدي سليمان مول الكيفان ولا جالس في مولاي دريس الزرون، بحال جالس في السادات ديك العيطه، راك فهمتيني. المهم انت راك فاهم اللاصق، عطيني اللاصق من الاخر. وبغيتك تقاد لي هذا ال jeu هذا. وحاجه اخرى، دير لي غادي وكيصعاب، ما عندي كناكل البيض، ما حد القضية غادا وكتصعاب، ودير لي كاع السطاجات ماشي مشكل. المهم شوف، انا عارفك انت ناضي، وطلع لنا شي game ناضي. 2 دقائق الدراري هو ال game وجد. Mouse Snake، ها هو اللعبة كدا كيفاش تلعب. راه تبقى غادي القضية وكتقساح كدا، وعاطيك العيطه music لتحت on off، غنديروا ليها on. ولا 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 مريح في السادة معلم. جا نلعبوها، قال لك ضرب space باش تبدا اللعبه. حنا غادي نضربوا space، ها انت طق. ولا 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 الفار، ولا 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 ولا. ولا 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 ولا، درنا له الراس ديال الفار الحنش، درنا له الراس الفار. اسمع اسمع اسمع، وقف المزيكا خويا، ما بقاش عجبنا هادشي، ما بغيتش الراس الفار. صبر، غادي نقول ليه دابا خويا ما بقاش عجبنا الراس الفار، بغيت ندير له الراس الحمار، ندير له الراس الحمار. وحاجه اخرى، خلي ديك البيضة تبان مزيان وحتى الحمار يبان مزيان. وما تنساش تبدل لي الواجهة حتى هي، دير فيها الراس الحمار وسميه donkey بلا ديك snake، سميه donkey game. ها هي الشباب، ها هي ready، اللعبة ديال الحمار بخمسة ديال السطاجات. ها هو عنده الراس الحمار، الحنش عنده الراس الحمار، البيضة ولات كتبان مزيان. ها انت عندك 10 البيضات، خاصك تاكل 10 البيضات دوز لل stage الموالي. ها انت، ها هي level complete، غادي ندوزو ورك على espace باش دوز لل stage اللي بعد منها. ولا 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 ولا، ها انت الدراري، خليه يموت. دابا شنو غادي نقول لك؟ الصوت برزطاتني العيطه صاحبي، كنحس راسي جالس في مولاي دريس الزرون. ها انت شوف شوف خويا، شوف في اطار دابا الحمار، ديما الحمار تيجي مع الجزاره، وفي اطار سياسة الحمار والجزاره بغينا نقدو واحد اللعب سميتو الحمار والجزاره. هاد اللعب هذا حنا غادي نختلفوا على هادشي ديال الحانشو، غادي نديرو ليه باللي الحمار تيدوز حياته كاملة هي كيجري من ورا الجزاره، ولكن راه ما عمر كيشد الجزاره، غير يقرب ليها بواحد الخمسة الكارويات كتغبر وكتبان بلاصة اخرى. والحمار خصو ما عمرو يكبر، يبقى بنفس الحجم ديالو، يبقى غير يجري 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 تمايا في اللعبة صافي، ما تيشد والو في الاخر، يبقى غير كيجري تيقرب للجزاره كتغبر كتبان بلاصة اخرى، ويدوز الحمار حياته كاملة في اللعبة كيجري. ها هي معلم، ها هي صاي. دابا نقربوا للجزاره كتغبر صافي، ها هي ولات كتغبر، دوز حياتك كاملة كتجري من ورا الجزار صافي. هو الدراري باركه من هاد ال game ديال الحمار والجزاره، غندوزو نقادو شي حاجة اخرى بالرجوله، نقادو شي حاجة معقولة الشباب. شوف شوف دابا مع ال AI اللي تخيلتي دابا هادشي بسيط الشباب، هذا ال level 1 تاع ال AI. دابا راه بزاف الناس عارفين خويا هاد العيطه انا قرات، دابا بزاف ديال الناس كيتفرجوا في هادشي الشباب في المغرب، تيقولوا هاد خونا هذا والله هادشي تطرا. ملي كندوي تيقول ليه شحال من واحد تيصيفط ليا 40، تيقول لي خويا السيمو الا عرفتي ميك، وفعلا انا مع التمياك حتى انا ما وريتش شي حاجة. ولكن الشباب هذا vraiment level 1 ديال ال AI. راه دابا الشباب اللي تخيلتي علاش غادي نشدو، علاش حنا غادي نجيو نجلسو قدام PC ونديرو هكا وندويو؟ لا، ما خاصش الامور تبقى هكا، خاص نكون انا خارج شاد دي واتساب ولا تيليجرام ولا كذا وكنلاوح، هي كنشير دير هادي دير هادي دير هادي، ما تنساش دير هادي، بدل لي هادي. هذا الشباب هو دابا، بغيت نقول لك هذا هو ال future، هذا هو دابا. الدراري ها انتم دابا لونسيت projet جديد. غنبداو zéro، بدينا الدنيا نقيه. دابا غادي ندوزو الدراري المعقول بالرجوله، فهمتي؟ على قداش كاين اللي يقول لك وانا jeu فاش عناني jeu. انا كنقول لك باللي دابا les jeux 2D ولاو تيتقادو هكا 3D. ممكن نقول لك قاد لنا Call of Duty، دير لينا كنجريو في جامع الفنا كدا، ممكن. اشنو خاصك؟ شي les cartes graphiques، خاصك شي حاجة خياليه. هادشي دابا ال game هو ديال ال quantum computing، وتولي تقاد شي حوايج. هادشي هذا هو ال futur، غتولي تقاد اللي بغيتي تقاد. دابا ال game هي ديال ال carte graphique ولا RAM. تتسول علاش ال RAM غلات؟ لان شدوا الحنش داروا ليه الراس الفار، ومن الراس الفار داروا ليه الراس الحمار. هادشي علاش. الا سولوك علاش ال carte graphique غلات ولا RAM غلات، قول ليه لان ال motherfuckers شدوا الحنش داروا ليه الراس الفار، ومن ورا بدلوا ليه الراس الحمار وسالا. وهادشي ال AI دازو داروا العيطه. دابا شوف شنو بلاتي يقول لي انا راسي. دابا غادي نقادو خويا الله يحفظك. حنا واحد الرياض في مراكش، غادي تولي دو شو شو شو، غتولي دو مع ال AI بحال هكا. ال futur هو هذا خويا. حنا واحد الرياض في مراكش، دابا حنا واحد الرياض في مراكش في وسط المدينة القديمه. بغيناك تقاد لينا site كامل. عندنا des chambres زوينين. عندنا الاول chambre هي chambre الحاجه، ثاني حاجة هي chambre ميمونه، ثالث حاجة هي chambre لاله ميمونه، ثالث حاجة chambre فاطمه. رانا تنتلف ارقام ما سوقيش، انت تكلف، انت شد، انا راه ما شاد والو في هذه الحياه. خمسة ال room الخمسة ولا ما عرفت فين وصلت. Room ستي فاطمه، وال room الاخرانية كاع عندنا هي سميتها room الحاجة كبيده مثلا. هاد les rooms هادو قادهم في ال site تاع الرياض، ياك؟ ولكن راه اهم حاجة عندنا في الرياض هي واحد البار. حنا اصلا سميت الرياض سميتو رياض السكران. دابا هاد رياض السكران معروفين، الناس كيجيو عندنا. عندنا les rooms زوينين وناضيين، ولكن عندنا في نفس الحاجة واحد البار اللي كيميزنا على باقي كاع البيره اللي كاينين في مراكش. هو اللي بغيتك تركز معاه، حتى هو تقاد ليه داكشي ناضي، وزيد لنا حتى في ال site يكونوا ال testimonials ديال الناس اللي جاوباتو عندنا، شنو قالوا، عجبوهم les rooms كذا كذا كذا. ولكن في نفس الوقت ركز حتى على البار، دير واحد ثلاثة ديال الناس شنو قالوا تيدوي على les rooms، ودير من وراها واحد ثلاثة ديال الناس شنو قالوا على البار، حيت عندنا بار واعر. والمهم انت قد داكشي ناضي، وال site يكون فيه يكون تيبين ان راه ال style تاع مراكش مخلط مع ال style تاع المدينة القديمه. وطلع ليا site ديال الرياض يكون الاخر الاواخر، وزيد عليها زيدني واحد slash test. ملي كندخل هاد slash test ممكن ندخل login اللي هو test و password test، ديرهم ليا في الاول تنبدلهم انا من بعد. وملي كندخل تما كنلقى les réservations، يعني عاوتاني نرجع معاك لل site تاع الرياض، خصو يكونوا فيه les réservations. يعني مثلا شي واحد ممكن يختار شي room ويختار من la date la date كذا وي réserver، صافي. المهم انا راه شحال دابا؟ 2 دقائق، صافي ساليت الخدمه. ها هو الشباب ال site ديال الرياض طلع، رياض السكران. صوره الشباب على السميه، باش نوريك ال AI تخيل هادي يحط. اما الشباب راكم عارفين انا ديما اش كنقول، شي عاري ما عمري كميت وما عمري شربت، واللي كيكمي وتيشرب الله يعفو عليه. المهم الشباب راكم عارفين المقصود، يعني ماشي تشجيع على السكرة ولا شي حاجه، والله الله يسهل للجميع. باش كنوريك ال power ديال ال AI. هادو هما، صبر صبر، راكم عاقلين شنو قلت ليه؟ حاجة room، ميمونة room. انا راه ما شد قلت ما شد حتى حاجة في الحياه، انت شد الحساب. لاله ميمونة room، فاطمة room، ستي فاطمة room، الحاجة كبيده room. ها انت غادي تطلع في ال level. ها انت قلنا لي عندنا بار واعر، ها هو طلع لنا بار ناضي. شنو قالوا ال guests ديالنا على les rooms؟ شنو قالوا ال guests ديالنا على البار؟ ها انت صافي، ممكن ت réserver. ودابا ندير واحد ال réservation، مثلا بغينا نريزيرفيو ستي فاطمة room، لا خلينا الحاجة كبيده room. اللي بغى ي réserver سيمو لايف، غادي نحيد هاد contact@simolife.com. بغينا نريزيرفيو من نهار 26 هاد الشهر هذا نهار 2، ياك؟ guests حنا جوج ديال الناس. ها انت 7 night على اللعيبة بشحال قايمه. Confirm reservation، reservation confirmed. سبب l'admin هي فين تيجيو les réservations، ها هي admin، ها هما les réservations هنايا. قلنا les test و password هو test. ها انت ها هي ال réservation جات، ها هي هنايا. الشباب شوف هاد الشيء راه طلع. الا قال لك شي واحد لا خاصها دابا ال future الدراري هو اي حاجة تخيلتها ممكن تطلع انت في ساعة المكان. اصعب SaaS في العالم اللي كان كياخذ واحد 10 سنين، 12 عام الخدمه، اجي ياخذ واحد 90 يوم بوحدك بوحدك بوحدك، كتريح، تبقى تسنى هادشي يطلع وتبقى تستف كاع انت كاع ال request هنا. كتبقى تقول ليه دير هادي دير هادي، ومن ورا ما تساليها زيد هادي، ومن ورا ما تساليها هو كيسالي كيدوز لحاجة اخرى، كيسالي كيدوز لحاجة اخرى. الا قال لك شي واحد site كذا ب l'admin، و l'admin ممكن نزيدو فيه دابا dashboard، نديرو اي حاجه، les réservations، يقارن les réservations، ما يمكنش تريزيرفي شي date déjà مريزيرفي كذا. الا قال لك شي واحد خاصني شهر الخدمة شهرين الخدمه، قول له واحد الدراري كانوا حاطين غير قهوة في بانكوك وكنحسبوا معاهم شحال شربوا اش طلعوا، وهي ضاحكين طلعوا لعبه ديال اللعبة 2D ديال الحمار والفار وقادو كدا، وها باقي ها القهوة الدراري راه سارحين معاك نشربوها وحنا غاديين. الشباب شوف امور سهل، تنقول لك المشكل دابا مع ال AI وبكثرت ما كتعرف ما كتبقى عارف والو، بكثرت ما قادر دير ما بقيتي عرفتي ما دير، بكثرت ما قادر دير كلشي ما بقيتي قدرتي دير والو. هذه هي المشكلة الشباب ديال ال AI. راه ما كنشاركش هادشي باش نقول لك vraiment انت عندك دابا كلشي، عندك كلشي، فتي دابا ولات هي الفتوى صافي. بكثرت ما ساليتي راسك وليتي كتشد في اللعبة ديال الحنش، كتردو فار والفار حمار والحمار، اي حاجة كتجيك في الراس كتحطها. ال site ديالاش بغيتي نعاودو هاد ال design، قول ليه لا ديروا ليا بالاحمر، خذ ليا design هذا، قلدوا ليا، يعني ولا عندك unlimited. Unlimited هنا كتولي كتراجع راسك عاوتاني. انا développeur قبل الباك قريت 5، 6، bac، قريت ال dev وقريت l'algo، انا شعبه électronique، ودزت مورا دزت ال BTS على هدف واحد، هو باغي نقرا ال création هاكا ديال نكريي ال web apps. هي فاش دزنا لاش تي ام ال سي اس اس وفرحت، ودزنا ال PHP MySQL وفرحت، وقادتنا واحد l'application اللي après ولا تيدخل ليها بنادم بزاف وتساتورات. هي فاش وقفنا ال MySQL ديال ديك الساعه، ما دابا هاد المشاكل راه تحسنات الوقت. ديك الساعة صافي 2007 ساتورينا ال MySQL ودزنا ال PostgreSQL وفرحان. دابا داكشي كامل ما عنده حتى معنى. دابا انا راه دويت هو مشى كريا ال database، دويت، وكل ما كان سكيلي كل ما كيبدل حتى ال solution اللي في ال back-end باش تزيد تسكيلي. دابا راه موستي في ال serveur، une fois يبدا يشري يجي ال trafic غادي يرحل لك ال Vercel، une fois يبدا يجي ال trafic بزاف غادي شوف وال protection على ال DDoS وكذا automatique installé. دابا انت ملي دويت هنايا، دابا هاد ال site هذا مسيطابي ال database automatique، مسيطابي ال Cloudflare automatique، الا بدا تيجي ال trafic غادي يرحل automatique غادي فوروردي ال trafic ال Vercel. Scalabilité unlimited. وحاجه اخرى ممكن ندير هنا request نقول ليه لا ما تخدمش ب Vercel، خدم ليا ب Netlify. لا شوف هاد ال files هادو كاملين سيرفيهم من Cloudflare. الشباب هاد الشيء اللي كنتي الا بغيتي ديرو شحال هادي وحق الرب تاتعاني، هادو راه ايام، هادشي اللي كنقولو دابا ايام هادي دوزا وحياتك كطير. دابا وليتي كتجبد كدوي. دابا الشباب راه vraiment ماشي هادشي تنوريه لك باش انا فرحان، كنوريه لك تنشارك معاك المعاناة ديالي. قادر دير كلشي وما بقيتي عرفتي ما دير، عارف ما بقيتي عارف والو. وقريبا الشباب غادي نشاركوا هاد المعاناة هادي مع كلشي. قريبا هادشي اللي كتشوف هنايا غادي نشاركوه مع كلشي، ال models غادي نشاركوا كيفاش خدام هادشي. اصلا ال documentaire الدراري ديال هادشي كامل غادي تبارطاجي، يعني انت غادي تدخل غادي صافي انت عندك هذا، تخيل انت عندك هذا. Donc الشباب هاد ال site كامل دابا قايم ب4 دراهم، 4 دراهم. يعني اش غادي تقاد ال site كامل ديال الرياض ب l'admin بال dashboard ب les réservations كذا، شحال تقاد؟ 12 درهم. نلعبوا jeu، هذاك ال jeu وليت كنقادو بغيت غادي نقادو سوبر ماريو وغادي نديرو ليه راس برقل، غادي نعطيو التصويره ديال برقل لان ما عرف لنا ال AI شنو هو برقل. غادي نقادو سوبر ماريو وغادي نقولوا ليه الراس برقل وغادي نديرو ليه الراس برقل سوبر برقل. الوجيه ديال برقل سار على الله. هاد الجهاد اش دوزنا معاه شي ذكريات ولا شتفنا عليه. ولا برقل كبر. برقل صغار. اوه برقل خسر. الشباب عما قريب نفس ال solution اللي تولي عند كلشي، يعني اي واحد غادي يقدر يقاد اي حاجة، كلشي غادي يقدر يقاد كلشي، اي حاجة عندك في المخيله هنايا مادام قدرتي تخيلها لا تقدر تحطها. صافي. ودي التميع الدراري ودي الطواطه، وهي déjà مواطيه، على حقاش حنا راه ما درناش شي حاجة جديده. راه ماشي انا الدراري اللي صنعت ال models اللي مبازين عليهم، راه ماشي انا كاع اللي درت شي حاجه، راه انا لصقت باش عاوتاني ما نكبرش لك عاوتاني العلم ديالي مع راه تلقى تبقى. راه انا من اخر الملتحقين بال AI. انا 2021 يلاه اكتشفت ال AI، حتى 2021 الناس راه 2015 2016 كيدويو في ال AI، انا حتى 2021. انا شوية ديال اللصق هادي مع هادي مع هادي مع شوية ديال ال tech اللي عطاني الله بحكم سميتو، صافي provide ديال الناس solution كتعطيهم database مع سكيلي وال unlimited يقادو اي حاجه. راه ماشي انا اللي صنعت هادشي، فهمتي؟ راه هو اصلا هادشي صنع راسو براسو. يا شو الدراري، تشميعات طواطات وعما قريب اجي ولا هادشي بيد كلشي. غير انا الشباب صريح كنقول هذا هو ال level الاول ديال ال AI، وبلا ما نكبرش لك راسي نقول لك انا واعر كذا. كاين بزاف ديال الدراري قتاله في المغرب، بزاف ديال الدراري واعرين في المغرب، بزاف ديال الدراري ناضين في المغرب، ولكن راه كما قلت السيمانة اللي فاتت autonomous AI كاين 9 ديال المغاربة هما اللي كاينين. ولكن اللي قلت السيمانة هذه وشرحتها، قلت لكم بعد سيمانه توليو 900 وبعد شهر توليو 9000، لان في كلشي كيبدا بفكره. راه حتى انا فهمتي، راه انا واحد من الناس اللي كنبارطاجي، جا قال لي اخويا السيمو راه انت راه autonomous AI، راه ما كتحتاجش انت هو اللي تبقى مقابل ال AI، راه ال AI راه smart اكثر منك، donc هما تعطيهم الخدمة وخليهم هما يكملوا الخدمة بيناتهم. وانا نقول وهايلي، يعني كاملين اش كنا كنديروا هاد الدراري؟ كاملين كنا كندفعوا الكريصه، ناقصه هادي زيده، طرا مشكل هنا قادو. علاش ما تخليش ال AI vérifier وهو يعيش ال user experience وهو يصلح راسو براسو؟ ال solution كاملة مقاده بحال هكا الشباب، بحال قلتي حنا وفرنا غير le cadre، وهادشي كامل اللي كتشوف راه ماشي انا اللي قاديتو، هو قاد راسو براسو. ال future كيخلع الدراري. الدراري ال future هو كلشي غادي يولي قادر يدير كلشي، اي واحد يقدر يدير اي حاجه. واحد الدري صاحبي تصور شنو قال ال solution، هاد نفس ال solution اللي خدمنا عليها وهي ديفلوبات راسها وغادا لواحد ال level اللي ما حنا ما عارفينوش. every day كنعسو ال AI كيديسيدو what's next، اللي باقي ضعيف يزيدو امبروفيو، وتلقاو ال documentation. حنا كنتبارو تنقولوا واه. الدري صاحبي قال لها علاش غادي نمشيو حنا نخدمو نتيليشارجيو Filmora ونانستاليو؟ بغينا نقادو Filmora في الويب، في ال navigateur عندنا كروم يولي عندنا Filmora. نعسنا نضنا لقينا Filmora كامل، Filmora كامل غير بلاصة سميتو اوبني ال file كيتيبلودي ال file كلشي. شحال هذا الشباب، شد développeur، شد لك développeur الله يرحم لك الوالدين، غادي نوريكم الدراري Filmora مقاد. شد الدراري développeur قول ليه قاد لك Filmora، شد ليلة ليله، ماشي حنا اللي قادينا، هي قادات راسها، كلشي تقاد راسو، باش ما نبقاش نكبر لك درنا درنا درنا، ما درنا حتى شي حاجه. هادشي كامل اللي كتشوف ماشي حنا اللي درنا. وليت كنعس ساعة ساعتين في النهار. اش كنديرو؟ بارطاجيت ستوريات قبيلات مع 4 الصباح ديال الطيران، فين حنا المغرب 7 ديال السوايع. شوف شوف الشمس هي طلعات مع رمضان، جيت تخرم الناس وزدنا مع ال AI. دابا هي conversation خاويه، projet جديد حنا غادي ندوي معاه من هنايا تيليجرام. هاي ها انت ها هو Ollama جاو. Hi، how I can help you with your Doom game project. شفتي على حقيقة سميت هنا دوم مراكش، وهذا ال projet سميناه دوم game، ياك؟ دابا اجي تفرج خويا. انت شوف باغي نقاد jeu ديال دوم ولكن نكون لاعب في وسط مراكش، و Doom قادو ليا مزيان style ديال مراكش 3D 3D، يكون ناضي كنتحرك. راك عارف Doom تيكون هاز الفردي كيتيري ويكونوا كيخرجوا ليا الجنون بحال Doom، ولكن ال jeu خلي عنده علاقة بمراكش الكتبيه، وتلعب في جامع الفنا مراكش الكتبيه، وفي نفس الوقيته دير لي شي عبارات مغربية ديال، المهم انت راك فاهم عبارات مغربيه. ال jeu نحس به دارجه. الشخصية ديال اللعب هي برقل، راه عطيتو لك في ال jeu ديال قبل ديال ماريو نفس التصويره اللي تخدم بها، هذاك هو برقل، غادي يكون هو الشخصية ديال ال jeu الرئيسيه، وال jeu يكون بالدارجه، jeu يكون دارجه مغربية ويكونوا فيه شي عبارات مغربيه. انا تيق فيك، راك عارف انت المغاربة شنو كيقولوا ملي كطرا شي حاجة وسميتو قد الاحداث. مثلا نعطيك مثال حي، ملي يضرب شي واحد يقتلو يقول له هاك الفقيرات امك، وزيد عليها انت. المهم شوف انت طلع ال jeu Doom 3D قتال ناضي، يكون jeu هربان، عارف مشكل ديال les cartes graphiques وكذا، بلا ما تبقى تشكى عليا، راك عارف Doom. Doom هو اول jeu تقاد 2D 3D على قد الحال. ولكن اخويا بغيتك تعطيني jeu، انا ما باغيش، انا باغي نلعب jeu 3D. وحاجه اخرى، الصوت دير لي الشعبي مغربي، دخل اليوتيوب تكا على شي track ديال الشعبي، راك عارف معنا شوية مهلوس مع الشعبي، خوك عزيز عليه الشعبي، قالت لي شي حاجة مشعبنا داكشي ديال البيران كباريات. خونا مشعبن مريح، بغيت نكون كنلعب ولوبيها، فهمتي شنو هي لوبيها؟ هي بقى تدور داك الدوزك ما يوقفش، انا نبقى نلعب والدوزك خدام، معنا عزيز عليا اللعب ونكون كنتمزك للمغرب. يلا فرجنا الهضرة ديالي دابا راه ردها prompt. ها هي ال prompt الدراري، غادي نديرو send صافي. ها هو Ollama خدامه معلم. ها هي طلعت مراكش دوم حمي جامع الفنا والكتبيه من الجنون. cliquer هنا باش تبدا. اجي نبداو. ولا اللعبة مسكونة. الفلاحة تحية العسكر militaire. هاك الفقيرات امك. رشيد مزيان شاروخ ايوب. ولا والله الا صايك شاد. الخريطة هنايا قدنا الخريطة كاع ما رديت ليها البال. الدراري تشميعات، والله الا تشميعات وحق الرب تشميعات. عرفتي شنو اخاي دابا الفرق بين تقاد شي jeu؟ By the way الدراري طيحتوا لي واحد الفكرة. اجي نكونيكتيه الصوت برزتنا، اجي نكونيكتيه لل Nano Banana، يعاود لنا الحيوطه، يعاود لينا كدا، يطلع لنا جامعه الكتبيه، لان هذا فهمتي تيقاد هادشي بدائي. اجي نكونيكتوه لل Nano Banana راه غادي يطلع شي حماق ما كاينش. واش نزيدو فيها اخر؟ عطا الله ما يتزاد اصاحبي. انت راه عرفتي شوف يقدر تطلع شي 3D هربان. الاشكالية الوحيدة شنو غادي يبقى ال limite ديال ال carte graphique، اما الواقع نطلعوه نقول لك Call of Duty، بغينا نلعبوا Call of Duty حنا نازلين في جامع الفنا هكا وتيري ليا. شوف غتولي مريحين بحال هكا بحال هكا، بحال التليجرام واتساب، كتقول ليه دير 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 دير، كتنعس كتنوض كتلقاه دار. دراري vraiment تميعات راه هادشي اللي كنديرو دابا والله ما بسيط. دابا بسيط، دابا بسيط، دابا التميعات ماشي حنا كاع اللي قادين هادشي، هو قاد راسو براسو. دابا بسيط، شحال هادشي اللي كندوي فيه دابا والله حتى الشقيقة بالله. الدراري الطواطات التميعات عما قريب غادي نبارطاجيو هاد ال solution اللي كما هي كما كتبان. كلشي غادي يولي قادر يدير كلشي، اي واحد يدير اي حاجة كدا. ما تسولش على hosting، hosting تيبدا لك VPS عادي، une fois يبدا يجي ال trafic يحتاج سميتو يقول لك solution ال Vercel سميتها scalabilité unlimited، ال database غادي يبلوكيها لك اوتوماتيك. شوف بقيتي محتاج كاع تعرف ال solution كيفاش DDoS تحميها كذا، Cloudflare كيركبوا. ما سوقكش، انا دابا تندوي لك شي حوايج ما سوقكش انت غادي ديري بحال هكا غادي تشد هادو. قالت لي site ديال l'hôtel، قالت لي هادي، قالت لي solution، قالت لي شركة كذا كذا كذا، ال dashboard ديالها طا. صافي غادي تشوفها طرات تزيدني هادي، بدل لي هادي، هاد البوطونه حيدها ليا من هنا كذا. صافي الدراري هذا هو هادشي هو اللي جا الدراري. 45 مليون مغربي عنده هاد ال solution هادي كيعيش بها، هادشي هو اللي جا.